والله السي وليدي الا مرضتينا بالله، والله الا مرضتينا الصراحة. مزيانه، البارح لعبتي لنا على الاعصاب ديالنا. انا المهم من كاس افريقيا ديال الكوت ديفوار قلت لك اودي زعما الصراحة قدم استقالة وخليها بعزه. الصراحة مزيانه، واش هذاك الماتش ديال البارح وحنا مع مالي، مالي يا صاحبي فين راه؟ المهم فين راه؟ لو كان نتلاقاو مع السنغال ونتلاقاو مع الكاميرون ونتلاقاو مع نيجيريا ونتلاقاو مع مصر، شنو غادي يديروا فينا؟ يديروا فينا التاريخ اصاحبي. الله يا ودي يا صاحبي، ما عرفتي شي ماشي مهم، ماشي غير مرضتينا صاحبي، راه السكر لصقتي فينا، والله الا لصقتي فينا السكر بالله. واش غادي نبقاو حنايا بحال هكا؟ شنو المهم فين غادي تهرب؟ ما عندكش كاع فين تهرب. التيرانات المهم من احسن التيرانات، الجمهور من الاول حتى للتالي، يعني الصراحة مزيانه. المهم القلب ديال غادي يسكت. والتعادل المهم مع مالي، وحالتي مع مالي، مالي وحالتي معاها. يوم منين نتلاقاو مع السنغال، نتلاقاو مع الفراقي المهم مجهدين. شنو انا قلت لك اصاحبي؟ المهم كاس مني جرات علينا جنوب افريقيا من ديفوار تما قلت لك اودي قدم استقالة. الصراحة مزيانه، المهم راه ما عندكش، عقلك محدود، فهمتي؟ عقلك محدود. مرضتينا صاحبي البارح، مرضتينا الشكوى والله، والله الا مرضتينا بالله. وزايدون مخرج، المهم مخرج ابراهيم دياز ومخرج اوناحي اللي محركين ال terrain. الشي المهم عرفتي شي راه منين خرجتي داك الجوج، يعني مالي عاد فرحت، عاد ولات المهم عاد كتوصل للشبكه ولاباس. المهم فهمتيني الحمد لله. المهم راه يعني ما زادوناش شي واحد، وكان صدقنا المهم كارثة. الله يسهل عليك اودي. المهم اخايا الركراكي، المهم زعما الصراحة مزيانه، نصيحة من عندي اخويا، يقدم استقالة وخليها في عزها. اي والله، وانت يا مني عرفناك اصاحبي، وانت يا 4-4-1 4-4-1 4-4-1، ما بغاتش تسال عندك هاد الخطة كاع، والعالم حفظ لهاد الخطة ديالك انت يا العالم. مرضتينا صاحبي والله الا مرضتينا بالله. هاد كاس افريقيا غير الله يدير شي تاويل الخير وصافي، والله الا غير الله يدير شي تاويل الخير. غادي نخرجوا على بكري، غادي نخرجوا بكري. الارض التيرانات ديالنا، بلادنا، الجمهور ديالنا، ما مخصوصين حتى من شي حاجة، ويجريو عليك انت الاول. ما عرفتي شي حاجة راه ما تدخلش للعقل، والله ما تدخل للعقل بالله. لا مرضى صاحبي، والله الا مرضى صاحبي في الماتش ديال البارح، وزدتي المهم عورتيها. المهم انا كنعرف المدربين ملي كيبغي يدير changement، يعني كيزين الماتش. انت البارح المهم منين درتي changement زدتي عورتيها كاع، والله الا زدتي عورتيها كاع. طلبوا من الله تاويل الخير في هاد كاس افريقيا وصافي. السلام عليكم. مالي وحنا فينا يا السنغال، فينا يا الجزائر، فينا يا مصر. مالي وحنا مالي تفرشنا. تابعتي الماتش ديال اليوم، تعادل contre مالي، واش كانت خيبه امل من بعد هذا التعادل؟ ماشي خيبه امل، والفقسه ديال الامل. وهاد الركراكي وسوق ميت، ابا جاب سايس وجاب الياميق والكتابة طلعات. والله ما غنديو كاس افريقيا. ها كنجيو نتعصبوا، كنشريو العصب بالفلوس. سير الركراكي ما كاينش اصاحبي، لا دفاع لا هجوم والو. واش الدراري تقاتلوا؟ شنو جايب؟ ما كاينش اللي كيتقاتل، شي حكيمي ما كاينش، ما لقيناش حلول. وما كاين لا حلول. مالي وحنا فينا يا السنغال، فينا يا الجزائر، فينا يا مصر. مالي وحنا مالي تفرشنا. عطيني اخويا ضيف ليا، واش حشومه هاد الجمهور يخرج من فقوس اصاحبي؟ راه تفقسنا من الاول تفقسنا. جايب ليا سايس ولا غندبوا صاحبي، والله حتى غندبوا صاحبي. جيبوا الكاس، الكاس، شي الكاس ما يخرجش. الا كنتو تظنوا نتوما هاد اللعبة هذا ديال اليوم كتظنوا غديو به كاس افريقيا، برب الكعبة قسما بالله الا ديتو هاد اللعبة هذا اللي لعبتو اليوم مع مالي راه ما كيبشرش بالخير، راه ما غنزيدوش به لقدام. هاد اللعب قيامه ديال الفلوس اللي مخسوره عليكم نتوما باش نتوما تلعبوا معنا هاد اللعبة هذا ديال اليوم النقص، كطنزوا علينا ولا شنو؟ خذ فيكم الحق. ومالكم على هاد الكره اليوم، مالكم ومالكم اليوم اش واكلين عباد الله؟ اليوم اش واكلين؟ واش ما كتعرفوا شنو هي ضربه ضربه؟ عرفتي شنو اللي خرج عليكم اليوم؟ عرفتي اليوم كنتو غتخرجوا ب2-0 ولا 3-0، ولكن هذاك الطميع ديالكم كتشدوا كره اللي شد كره تبغي تزوق، وانتم عارفين ان مالي اللعابه ديالها عندهم les conditions physiques صحا عليكم بالعربية، هما عندهم les conditions physiques صحا عليكم، وانتم جالسين باقي تدوروا دقه دقه. ما تتعرفش انت يا bloc bas، لو كان لعبتو bloc bas bloc bas لو كان ماركيتو 3-0، لو كان خرجنا في ال première mi-temps خرجوا 2-0، ولكن حشومه عليكم، فقسونا اليوم، فقسونا نفس السيناريوهات هذوك القدام بغيتو تعاودوهم عاوتاني. والله الا حشومه عليكم قسما بالله. الا فقصوا هاد المغاربة اليوم، والله الا فقصونا، والله حتى فقصونا بالله. طلعتونا ال tension وطلعتونا لنا السكر وطلعتوا لنا الاعصاب. حشومه عليكم، اش بغيتوا عندنا؟ ما كتعرفوش bloc bas، bloc bas. الرب العالي، انت هو وليد الركراكي، هضر مع الدراري دقه دقه. واش ما تعرفش تقول لهم bloc bas؟ كتعرف ان فرقه عندها les conditions physiques باش تربحهم bloc bas، يعني يصيفطك passe، انت تعطيني كره غادي نبلوكي على ال passe، bloc bas، bloc bas الشبكه. كون ربحتو بثلاثة وعلى الاقل تخرجوا ب2-0 رابحين ونديو 3 points. حشومه عليكم، والله لا حشومه عليكم. الا كنتو تظنوا نتوما هاد اللعبة هذا ديال اليوم كتظنوا غديو بيه كاس افريقيا، برب الكعبه، قسما بالله لا ديتوه، بربي اللي شانو عظيم لا ديتو هاد كاس افريقيا. نجيكم من الاخر بلا ما تبقاو تمثلوا علينا بهاد الكره هادي اللي لعبتوا اليوم واللي شفنا حنا. ما عديوش كاس افريقيا، ما تحلموش به، وحنا ما نحلموش بهاد كاس افريقيا. واخا حنا بغينا هاد كاس افريقيا، كنتمناوه الريق الناشف، نديرو كيما دار المنتخب الصغير ونديرو كيما داروا الدراري ديال 17 عام و21 عام. وراه هادشي راه بزاف. هاد اللعبة هذا اللي شفنا اليوم راه ما كيبشرش بالخير. هاد اللعبة هذا اللي لعبتو اليوم مع مالي راه ما كيبشرش بالخير. باش نكونوا واقعيين، اللعب ديال اليوم راه ما كيبشرش بالخير، راه ما غنزيدوش بيه لقدام هاد اللعب. هو اللي شد كره بغى يبدا يطمع، وانت واحد فيه 3 متر وانت باغي تقد double فيه وانت فيك نص مترو. ما تتعرفش bloquer passe، bloc bas حتى الشبكه. حنا بغينا نماركيو، حنا ما بغيناش نزوقو. تا ملي نربحو عاد نزوقو من بعد. وانت باقي تعادل وباغي وكتقلب على ال dribblage. فين باغي توصل بهاد الكره هادي؟ واش حافتونا الريوق ديالنا خرجوا؟ وحشومه عليكم، ولعبوا معنا الكره، لعبوا لنا الكره. الحمد لله لقيتوا ان البلد المنظم هو المغرب، ولاعبين في ال terrain ديالكم، ولاعبين في بلادكم، ولاعبين قدام الجمهور ديالكم. وعباد الله، الناس مساكن المغاربة دخلوا في الشتاء باش يتفرجوا فيكم، باش تحمروا لهم وجههم، وفي التالي ديروا لهم هاد اللعبة هذا باش تجازيوهم بهاد اللعبة هذا. وفي الشاوات، في هاد البرد، وبنادم ما عرفت منين جاي مسكين. القيامة نايضه، القيامة نايضه عليكم، والقيامه ديال الفلوس اللي مخسوره عليكم نتوما باش نتوما تلعبوا معنا هاد اللعبة ديال اليوم. النقص كطنزوا علينا ولا شنو؟ لعبوا معنا الكره ولا شنو؟ غتخليو هاد كاس افريقيا تخليو البراني؟ ها وما تنساوش بلي راه نتوما من البلد المنظم، وراه مخسوره عليكم الفلوس صحيحه باش تحمروا لنا وجهنا وباش ديونا هاد الكاس هذا. حيت الا ما ديناش هاد العام راه ما عمرنا نديو في حياتنا. الا ما استغليناش هاد l'occasion، الا ما جبتوش هاد كاس افريقيا في هاد المناسبة هادي، ما عمرنا في حياتنا ما نحلموا بكاس افريقيا هذا. الله يجازيكم بخير، راه عصبتونا، راه هذا الله، راه اليوم راه ال tension طلعتو للمغاربه، راه ال tension طلعتو لينا اليوم. وراه حشومه وحشومه، واحد فيه 3 متر لاعب دخل عندك وانت يا فيك مترو و20 وباغي دريبليه، وانت واحد لواحد وانت متعادل وباقي باغي دريبلي. وما دريبلي تنماركي انا تنكون رابح عاد ندريبلي. فين باغي توصلوا بهاد الكره هادي؟ وليد الركراكي، هضر مع الناس ديالك، هضر مع الدراري ديالك، هضر مع الدراري ديالك، لان هاد اللعبة هادي اللي لعبتي اليوم راه ما كيبشرش بالخير قسما بالله. حنا كنا كنحلموا غنديو اليوم 3 points باش الماتش الجاي نلعبوا حنا مرتاحين، ما بقاوش ندخلوا عاوتاني في الحسابات نتسناو فرقه تخسروا من السيناريوهات القدام. وعيينا دله، الله يرحم الوالدين، عصبتوني. صافي يا اميمه، قطع هذا الفيديو هذا، الله يرحم الوالدين.